أصدقك بقلب قوي وبثقة. صح؟ ناظرين يا ناس ويا ابراهيم، يعني بامكاننا ان نتغلب عليه. فبتقدم اعتراض ولا بتنتظر؟ بقدم قدمت. القرار قبل لا يطلع من هناك ما اقدر احكي. ليش؟ لا تستغربين أكيد. نستغرب من شنو؟ يعني نستغرب من فعل مو متوقعينه، فاكر عليك من تصرف مفروض ما يصير، لا مو شيء. من ردة فعل توقعنا إنها بتكون غير. لا ما عندي توقع، بس توقعين. ولا من شنو؟ تذكرين العام؟ أذكر العام واللي قبله وأذكر كل السنين، بتتغير الامور يعني. أقارنها ببعض. إيه، لا القرار مو بس انا بوحي. أقيس التغيير. إيه، أنا أتغير من يوم ليوم. وفوق ما أن كل شيء يتغير، نعم، إلا أن في أشياء تظل على ما هي عليه. ووقتها لازم ما نستغرب، لأن ما كان المفروض أصلاً نتوقع تغيير. رائع اللي سواه وياه، رائع. بس ما توقعت بصراحة. عندك الأخبار أول بأول. سباق تجريبي لكأس ولي العهد. اليوم نشوف الخيل اللي بتشارك في كأس ولي العهد، يعني بدون ما نحلل، بدون ما نقول شيء، لازم اليوم نقيس ونعرف من اللي صج بيكون خضر. والله المفروض تسألني عن البطل عبيان، لأن الموسم هذه أنا أروح مع البطل عبيان. كيف متوقع أن بنسمع هالكلام، بس اليوم عندنا يوم وايد مهم.
صح؟ big day today no اي اليوم يوم الامتحان حق عبيان. اكيد صعبه، راح يقابل اقوى خيل في النادي. ان شاء الله يعني الا اذا كان بالنسبه لكم مو بامتحان يعني لا، طمني أكيد. قبل الشوط. لا ما نقدر نطمن نشوفه يركض اليوم ان شاء الله. اليوم امتحان له مع هاي الخيل، امتحان له حق كوس ولي العهد، امتحان له مع الوزن، مع ان الفرق يمكن فقط 3 كيلو صح؟ بس بعد في كاس الملك سمو كاس- ولي العهد إيه. وكاس الهاد الاوزان تكون اقل 75 فلو شنو هو بيصير اليوم بتكون مطمن اكثر حق كوس ولي العهد؟ ان شاء الله يعني، بس ما نعرف بعد شلون هي كيبس. ان شاء الله يكون بصحته في ذاك اليوم يعني. بمنطق اداء الخيل اللي شفناه كلهم شفناهم، نقول اليوم من ينافس عبيان؟ في احتمال عودنا يخسر اليوم، بس اذا غلب هو بطل، واذا خسر بيخسر من بطل يعني. And they are racing, and Kulayan Afas, the grey began smartly, and that one now switches to the outside, and it's Kulayan Afas 1675 in front. بالنسبة لك حيلان عافص السباق الأول اللي أداه ما كان ذاك المستوى يعني. حيران عافص خسر من الصقلاوي هشام. يعني تعرف شنو كحيلان عافص يخسر من الصقلاوي؟ اي حاصل خيل تحصل ساعات، الخيل تتطور ساعات، يمكن ما كان في يوم ذاك اليوم. بس عرفت شنو الخطأ اللي صار معاه هذاك السباق؟ اي عرفنا. اللي خلى الصقلاوي يفوز عليه؟ نعم عرفنا، شنو؟ بس بينه وبين الجوكي هذا. مطمن اليوم من كحيلان أنس؟ ليش لا؟ ما أدري. ما دامني انا عندي مدرب على ثقه، فانا ان شاء الله راح اكون على ثقه. Budge, as they go towards the end of the back straight to the inside running rail, is Kalayat Adiat, and then towards the outside. حلة العاديات بعد فرس طيبه شايل 54، هاي بعد ما تستبعدها من المنافسه بس. ما نعرف. كحيلة العاديات ما نعرف إذا مكانها هذه الأشواط. والله ما يقولون. أنا سألت من يقولوا غير يقولون زينة تنافس الخيل. تنافس الخيل ذي. يقولون. حيلة عاديات يبينها ان شاء الله تبيض روي، فرس عندها مستوى للحين ما انحكت مع خيل قويه. يمكن الشوطه قوي عليها، بس فرس طيبه في النهايه. عبد الله كويتي نفس العمليه يعني، الوحيد هو يوسف طاهر اللي عنده ورقتين. Kalayan Afas 1695. The back marker is Obeyan, heading now towards the turn into the straight. And as they approach the final bend, it is Kalayan Afas 70. نفس ما قلت لك، هاي اشواط كؤوس، اشواط قويه، كل مدرب له تكتيكه، كل مدرب ساعات لازم يضحي بحصان. يمكن اليوم نشوف ابراهيم نادر كورقه تكتيكيه حق صالح كحيلان عافص. اليوم حطيت إبراهيم نادر طبعا عشان الوزن مع كحيلان عافص 1675 بس اللي بيضحك منه. اللي مع عبد الله فيصل. ايش؟ عبد الله فيصل أول مرة وياه لا؟ ولا؟ هي أول مرة. صح؟ في الرسل. تمرين مرنا وانا في الرسل. يعرف حصان مرنا. على آخر سباق المفروض هو. ان شاء الله. المفروض وايد، المفروض عبيان يفوز على مستواه، المفروض كحيلان عافص فيكتوريوس ما يخسر، المفروض بس And a length just hanging right-handed inside the closing stages. Obeyan is trying to master Kalayan Afas 1695. They head now towards the final 100 metres, and it is Obeyan by about 2 lengths. Hasn't put this race to bed. From the wide outside, Kalayan Afas 1708 is certainly rallying as well. It is Obeyan doing enough. Obeyan is the winner. يعني عبيان انت قلت اذا بفوز بطل، واذا خسر اللي بيغلبه بطل، بس عبيان واصل انتصاراته وواصل اداءه. والله نفس ما قلت لك، الكل كان متوقع ان عبيان بيغلب، بس مو بسهوله، بس يمكن اللي شاف مجريات الشوط شويه عبيان اليوم سوى هانج على داخل، شويه ضايق كحيلان عافص اللي يركض عبد الله فيصل. وطلع بيطلع. فبتقدم اعتراض ولا بتنتظر؟ قدمت. تروح قدمت؟ خذها. وايد طولوا، معناته الموضوع وايد طويل. انتم لازم معتمدين. ما عاجوا هاي المقطع. ما اعرف وين بالضبط. ما شفت انت؟
كانت وياه تشالنج، طافته راحت قدامه واطلع من برا. اعتراض بنتيجة ولا بدون؟ شرحت لهم اللي صار؟ الهنج اللي دش فيه روزي كان وايد قوي على الخيل اللي وراها، يعني طلعت يم برا ويا سيده في الريل، كان كحلان عافص انا ميود الريل، عبد الله كان ورا كحلان عبد الله، فانا انحكرت ما قدرت اطلع، كحلان عافص مالي ما قدرت، صار عبيان كحلان عافص مال عبد الله كويتي، حصاني صار في ظهر وين عبيان، فما مستحيل بتفتح الريل حق حصان مستحيل. هو ايش قال لي؟ قال لي ان هل انه يعني خلتك ان انت تسحب حصاني؟ قلت له انت ما سحبت حصانك. انا ما سحبت حصاني بس خذت مكاني، يعني انا لو موصل في الريل كان حصاني بيكون يا تو كلوز او ونا. اوكي. اللي صار ان انا يعني انا كنت هني وهي كانت هني، فخذت مكاني، اضطريت ان انا اسحب حصاني عشان انه والدليل ان حصاني كان عنده وكان توه بيندفع اخر 200 متر، الدليل انه رد اندفع. زين انا لو ما وصل سيده يعني لو صار كذي بدل كذي كان بيكون يعني. وروزي شنو قالت؟ قالت ان حصانها كان يسوي هنج على الريل وكانت تحاول انها تردي سيده بس ما قدرت تتحكم. والله هي اعلم لان انا شفتها من برا يا سيده دخل، يعني الستيور هم الافهم، بس مثل ما شفت انت وانا شفت يعني كان هي دخولها في الريل وايد قوي. فالقانون يسمح لها اذا هي تحاول اياهن بيدها اليسار هن بالضرب، يعني بالعصا تراويه تخوف على اساس انه شنو ياخذ المسار ما يروح يمين، لكنه هو قام يشط بس ما ضايع. والله فيصل ما تضايع. وحتى الان ما قالوا لكم شنو بتكون النتيجة؟ تعتقد شنو بتكون؟ اتوقع بتتم النتيجه نفس الشيء، لان مثل ما قالوا اني انا ما سحبت حصان. زين فالتاثر ما كان واضح. بالضبط ما كان واضح، بس الخساره ما تحتاج ان انا اسحب حصان، يعني هي مجرد ان هي اخذت مكاني وانا اضطريت ان اخذ مكان ثاني مسار ثاني، فهي تعتبر شيء من الخساره يعني. لا مو شيء. بس انت اثرت على ابراهيم نادر. وين؟ في البدايه يوم كنا بغى يطيح. لان الحصان يحب داخل شوي، فحتى هم فهموا نادونا في الاستيار. وين عاد وين فوق عنده شانس، يعني لو الحصان عنده شيء يعني انت اذا انت من اول ما قمت اول 2 فورني تقدر تعدل وضعك يعني لان فول بنت هو كان ناظرين انس ويا ابراهيم رويناهم الفيديو بين عنده يعني واضح. فشنو بتسوون بخصوص انس؟ احب النادي بنعطيه شنو القرار؟ عطني حصر. القرار قبل لا يطلع من هناك ما اقدر اعطيك. القرار طلع وغرموا انس 50 دينار بس. خلونا من كل ذي الحين. انا اللي معنى ابيني مثل ما تقول لي مقصد في السباق ذي، حق انا اعرف شو اسوي. والله اسابيع يعني السباقات الثانيه تغير الامور صدقيني. يعني اصدقك اصدقك بقلب قوي وبثقه. بتتغير الامور يعني. ما شفت الصقلاوي اللي فاز عليك حنان عافص مو موجود اليوم؟ صقلاوي لانه سابق 4 سباقات الحصان، فما كان يبي يوسف يشارك فيه بعد 5 سباق وبعد يشارك فيه في كاس ولي العهد، فكان القرار يا يشارك اخر شوط لما فاز يا ما يشارك ويشارك. صقلاوي عارفه زين، لا مو في مستوى الدنيا الثلاثه. اليوم معاه الخيل اللي المفروض انه هو ينافسها. والله ما اتوقع يقدر، يعني على كحلان عافص مال عبد الله وعبيان وكحلان عافص مالي ما اتوقع يقدر. ليش ينافسهم؟ لا غلب منه هذيك المره. انا صار خاطئ في ذاك الشوط واليوم تداركناه والحمد لله ان حصاني شد وزن عالي وقدم اليوم فهو زين. شنو المشكله؟ ما اعرف شنو المشكله. شنو المشكله كانت؟ وين المشكله؟ شوف الفيديو انت عشان تعرفين المشكله، ما في مشكله. بس قال انه ما يظن ان الصقلاوي ممكن ينافس هاي المجموعه من الخيل. زين من بيركب؟ ما عليه ان شاء الله، خلينا نشوف الرئيس شو يصير. صح؟ يعني اذا بنقدم نصيحه حق عبد الله فيصل نقول له يركب صقلاوي. فمو مهم كثر ما مهم انه مهم، لانه احس ان انت بتفرق اذا كنت مع كحلان عافص عبد الله كويتي ولا مع الصقلاوي، يعني هم بيهمهم الفارس اللي بيركب الحصان اللي بيشارك في كاس ولي العهد، صح؟ اكيد لازم. ايه فحدد موقفك من الحين. انت لازم تساعديني له. بفكر. فكرت بس الصراحه ما اعرف اقول. عبيان على طول مراحل السباقات اثبت انه هو يعني حصان كفو،
يوم النجم صالح عبيان ما حد يقدر عليه خلاص. من الحين لنهاية الموسم إن شاء الله عبيان راح يحصد الكؤوس كلها. بس الله يسمع منك ان شاء الله. ولا أقول للحين ما نقدر نقول حق أحد مبروك عليكم كأس ولي العهد تونا. ها؟ صح؟ ما أعرف أختار، اختاروا أنت والصح. كأس الوسمية طبعاً رابع أشواط الترف سيريس. وأحس هالشوط صعب التكهن من راح يفوز فيه. شوط قوي يعني من أقوى أشواط أتوقع بصير في الموسم كامل. خيل كلها ريتاتها متقاربة، خيل جديدة موجودة في المضمار لأول مرة. والخيل الجديدة واللي أول مرة نشوفها 7، ومن ضمنهم ديب أنترنج اللي دخل بعد ما انسحب فور ويل درايف. وغير ذي كله اسم سويندلر موجود بين هالأسماء، وما أعرف إذا نرشحه أو لا. حصان أعتقد عنده مشاكل في البوكس أو ده، يعني مشاركاته كلش قليلة، فما أعتقد يعني كأول مشاركة أنا استبعده. قدرت تتغلب على مشاكل سويندلر ولا لا؟ والله شبه يعني. هاي أول ظهور لا حين. والله إن شاء الله نتوفق إنه ينطلق وياهم، شغله يشتغل هناك، جايبينه جاهزية يعني 75%. اليوم بيبين وياهم، احنا نفكر حق سباقات اللي جاية، فاحنا حاطين عليه أحمد هو اللي شغل الحصان، فإن شاء الله نتمنى إنه ينطلق ويبيض أهم شيء إنه ينطلق وياهم وياهم. هاي الهدف منا اليوم. حصان يملك كلاس عالي، بس كانت مشكلته انه ما يتمرن. سمعنا انه راح عند يوسف طاهر، وفي المكان اللي عند يوسف طاهر يبدل الحصان يشتغل ويتمرن، فتوقع يمكن يكون شوط حق شوط ثاني، فيستفيد من هالشوط. يوم يالك من عند فوزي، شنو أول مشكلة في قالها لك فوزي؟ فوزي ما كلمني، سمو الشيخ ناصر خلي الحصان عنده مشاكل يوسف، يبي له صبر. احنا تعبنا وياه في اول 3 أسابيع ما يشتغل، يعني يرفض العمل. أتذكر كلام الشيخ ما يشتغل، ياخذ له يوقف، ياخذ له تقريبا ساعة مكانه ما يتحرك. فاحنا نبتدي وياه من الساعة 7 ساعات ما نخلص له 10. حصان زين وايد زين، بس مشكلته عنده مشاكل عقلية. يوسف يقول شوي يعني تتطور قام يتمرن، بس اليوم بيحتاج اول ريس صعبة. otherwise he's a good horse. ايش كثر نعطي الشيخ سلطان اليوم نسبة انه هو يفوز، بحكم انه هو يعني مسيطر على هاي النوع من الاشواط؟ من 100 اعطيه 99. من قلب صدق؟ وايد؟ ليش وايد؟ اعطيته يعني تقريبا. لا لحظة، قبل السيريس من كان يقول ان مارس لاندنج بيغلب شوطين؟ ما شاء الله، بس ما شاء الله عليه. صح سمو الشيخ سلطان حق هاي الاشواط. فليش ما اعطيه 99 يعني؟ زين اعطى 99. يستاهل ابو محمد. وال1% نوزعهم على الباقي كلهم؟ بس عندي ال1% بعد لا توزع على احد. واصلين احنا. بس ما أحس ممكن نقدر نقول المحمدية بالقوة اللي المفروض نقولها. لا هم عندهم الحصان اللي هو الجديد ديزرت جلف، حصان قوي، آخر فوز له في بريطانيا على نفس هذه المسافة. أنا أعتقد بيكون خطير في هذا الشوط، خاصة أن الحصان كان قاعد يتطور في آخر مشاركاته، بس أن اليوم مشكلته أن أول مشاركة، هل هو جاهز أو متأقلم راح نشوفه. ابن عربي شنو اللي خلاكم توثقون أن تشاركون في اليوم؟ قريتوا عليه؟ I think it'll be hard for him to win today personally. اي بالضبط، 1-0 من قلب. اي الحين نبي نشوف يصير 1-0 ولا 1-0 بيبين اليوم، بس اموره طيبه الحصان في التمارين، ما عنده اي مشكله. اخر مره قلت لي بتحاول تكتشف شنو اللي صار معاه. His mind is the biggest problem for him, but to be honest he looked fantastic in the pre-parade and الحمد لله. اوكي. ما في شيء، تشيكنا مني قلبنا فوق تحت، هذا ما في شيء. ما بتروح معها بكره؟ طبعا ألقبها بأميرة المضمار البحريني، مستوى جدا راقي. إذا
الستريت تسوي بتكون جدا خطيرة، لأن فرس عندها بيس وانتظار وتقدر تفنش. فرس قوية شنو حصان. يعني هي بس اليوم وايد زحمة صح؟ اي طبعا اوبن ريس 18 راس مفتوح الريس سبرنت. They're off. Way smartly, Graphite Storm, cool as ice right there with Happy Crap also. Peerless is showing up prominently with Tina over towards... مع هابي كراف ولا مع جرافيت ستورم؟ هابي كراف فرس قوية بس أكيد معها حصاني يعني. علشان المركز الثالث اللي حققه في آخر سباق؟ ولا عشان شنو؟ نفس ما قلنا سيد، حصان يملك الحظوظ يملك كل الأمور، بس يحتاجون إلى تطور أكثر أشوف أكثر من الشوط اللي قدمه بداية الموسم. عندك سيد حصان بيرليس يملك مقومات جاي من أوروبا، حصان يعني من السيفيات الخيل اللي او التايم فور مال الخيل الحلي وهو. We bought him for the series and obviously so we'll learn a little bit about him today. المعروف عن الترينر جيمس اوسبورن انه ياخذ خيل ويطورها. هذا كان الحصان في الريت 59 اول ما بدا والحين 85 فاعتقد ان هذا الحصان في تطور والنتائج ماله يعني تشفع له. So hopefully that progression will continue and hopefully he's a horse that's capable of winning off his mark. وخصوصا سيد نرجع ان الحصان جاي من اول الخيل اللي وصلت البحرين، كان يتمرن كان يروح على الجراس وكل شيء، اليوم جابوه في الشوط فمفروض ما يكون من الخيل المنافسه في الشوط. بيركبه بعد ابرنتس يعني بينزل كيلوين، اتوقع انه بيكون يعني في المنافسه بس بحكم الوزن، يعني بيكون في المنافسه من الوزن مو من الكلاس. Everything should suit him. Insist of weight and distance and the ground. So yeah, it's the trainer's fault then if he doesn't run well. Okay. Up prominently with Tina over towards the far side, leading those on the stand side. Wonder El Zama with Ibn Arabi, Jack the Truth, and they're being trapped by Dark Shadow. قلت لكم من البداية الشوط صعب التكهن فيه، بس بعد تظنون الكاس بيكون للبحرين؟ وجهة نظري الشوط بيطلع من عند خيل البحر. يعني بنقول نيبو بحكم التصنيف. I think Nebo's probably has a possibility of bouncing back to form. You know, he's been a pretty solid horse back in Europe. وإذا ما رد للفورم ماله بنقول جاك ذا تروث بحكم الوزن. Well, he seems in good form. At the end of the day, he is an 8-year-old. Happy Crafts just in behind them. Alico, Yellow Jacket, then Natural Path, followed by Cooler's Ice. Ocean Star being pushed along. Tina still towards the far side, followed by Peerless. شنو الشيء اللي يخلينا نقول مو هابي كراف اليوم؟ والله هدى صراحة هابي كراف فازت شوطين 7 فورلونج ما عليها كلام يعني، بس اليوم 6 فورلونج. ما بدك تقول انه يمكن تسوي انا ارشحها هي مرة ثانية. يعني انا اشوفها أنا أتوقع شوية ممكن تكون عليها صعوبة لأن المسافة جديدة وأن هي تحمل أعلى الأوزان. زائدا شنو الشوط هانديكاب يعني تعرفين يعني لازم كل حصان يمبروف يسيلف عشان يحافظ على مستواه. ففي خيل اليوم، في خيل ترى اليوم في خيل. هالريس غير عن الاشواط اللي راحوا ترى، الثلاث اللي راحوا هاي الشوط غير. Far side followed by Peerless, Graphite Storm in midfield followed by Deep Intrigue, and Nebo is one of the back markers. Also right at the back end of the field is Leia heading down towards the final. هالشوط غير والفينش اللي بيصير أحس أكيد بعد غير. And down the centre, Roman River is there with Happy Craft and holding every chance. Desert Gulf to the near side, Wonder Elsan, but that horse now is hanging under pressure. 300 metres left to go, and it is Roman River, Happy Craft, Natural, just in behind these Happy Path, Natural Path down towards the near side. Deep Intrigue is running on, Leia on the far side, and here comes Deep Intrigue, the reserve, right over the top from Roman River, and it's Deep Intrigue who goes on to win. سيطرة اكتساح بحريني، مو سيطرة بس. اليوم أول 4 مراكز وكان الخامس بعد نوعا ما، بس ما نعرف النتيجة بالضبط. اكتساح بحريني. هاي يعني الفوز يخليني ما طالبك بشيء بعد طول الموسم.
بس تم. ما طالب يعني كلش ما طالبك بشيء. اللي بصراحة يعني هذا الشعار كان المفروض من قبل يفوز بأحد الأشواط الكبيرة، واليوم حقق شوط يعني من أكبر الأشواط، أحد أشواط الترف سيريس. بالضبط، يعني إن اليوم فوز كان احتياط وما كان المفروض يدخل. المستويات يعني اللي في الشوط بتقول مستويات نعرفها واضحة. ما بقول لك يعني تفاجئنا من فوزه وايد، ولكن تفاجئنا انه هو أدى في 1200. انت اقنعت فوزي انه يدخل في 1200؟ من اشترى فوزي حق مفرح العجمي، حصان ما من اخذ فوزي الى هذا اليوم ما داس على 1200 متر، ودى دبي، ودى 2000 متر، 1008، 1006. حصان انا استغربت يوم جابه ل 1200 متر، بس يوم كان في لندن كان دايسنها ومقدم عنده اداء زين. والله الفكرة كانت فكرة حسن. انه يركض 1200؟ أنا كنت ضد الفكرة. صدق؟ Yeah, I actually think it was his owner's idea to run him over 6 furlongs with the visors today, and it seemed to work out really well. الفايزر يعني خلاه صدق سريع وما يشوف الا قدام. إيه الحمد لله، الله يبارك إن شاء الله. صح؟ نعم. يعني هاي اعتقد في خطط وايد كبيره حق هاي الحصان جايه. إن شاء الله. انه هو يتغلب على هاي الخيل اللي اليوم موجوده. إيه نعم إن شاء الله. تفاجأت حسن؟ والله إيه نعم. بصراحة فاجأ الجميع، يعني يمكن ما في أحد مرشح هذا الجواد بقوة قبل السباق. مفاجأة كانت للشوط من العيار الثقيل. عبد الله شكله ما بيخلي شيء في السيريس. It was fantastic to get the win. I'm very lucky that one horse was a non-runner because he was first reserve. So thank God we got in and we took our chance. قيادة ديفيد ايكن كانت هي الفاصل، هي لها يمكن الكريدت الأكبر. قيادة كانت موفقة، التمركز كان صحيح. ما توقعت أن الحصان يبغى يمكن أبعد، كان يسابق هناك 1400، بس اليوم قدر يتغلب على كل خيل يعني. وشفنا رومان ريفر ويا دارك شادو ويا ليث، يعني كلهم ركضوا ركضة ممتازة، مثل ما نقول اكتساح بحريني حق أشواط السيريس. بصراحة كنت متوقعة أفضل من هابي كراف، بس قلت لك شوط سرعة 1200 62 كيلو ما قدرت تمشي ويا البيس، يعني كانت في المسافة 1400 متر أفضل إليها، والبيند أفضل إليها من السيدة. وغير هابي كراف واللي خيب الظنون ديزرت قلب، إعلام حصان عنده مستوى، مشترينه بسعر فوق، وعليه كلام انه قاعد يشتغل زين، بس ما قدم المطلوب كلش. الصراحة ما أعرف شنو عذره، بس على الأقل عذر برليس عرفناه قبل السباق لأنه يا أخير. It's the trainer's fault then if he doesn't run well. Okay. لا 99% ولا 1%. ولا 1%. الحسابات طلعت غلط. كلها غلط. اي والله يبين لك كالكوليتر جديد. شفت اللي كان داخل احتياط هو اللي بعد ما شاء الله يعني. هاي فوزي ناس، من يقدر على فوزي ناس؟ ما حد يقدر، ما حد يقدر على فوزي. ساحر، بس احنا بعد عندنا ساحر عماني اكو جاي الحين. ليش انا اسمه بلي؟ جاب العصا مالته. ليش انا اسمه بلي؟ ها؟ ليش انا اسمه بلي؟ ساحر عماني. لا السالفه ماشيه بالسحر. حسيت انه ساحر عماني. حسيت انه عسل يعني لازم سحر اليوم؟ لازم ضروري. تحتاج؟ ضروري. لا لان بكون صريح وياك، يعني مرتين اواعد الرجال على سنسبرايت وما ياخذ رايدات من برا ويتسكرج الحصان، فلازم شوي عوضه يعني على الاقل. اوكي، بس لهاي السبب. اي اوكي. عسل مكانها هني مع رفاع وندر ومع فيرست اديشن؟ يمكن لا. هذه الحيرة اليوم، الكويستشن مارك. ديلين انا اشوف اقوى منها، بس من حق المدرب انه يجربها، يعني في وقت انه ما عنده خيل. بن عربي راح في السيريس داش الشوط اللي قبل، واوشن ستار مي موجوده. إذا عسل ما بتقدر تكون بين رفاع وندر وفيرست اديشن، عيل مبتدئ بيقدر؟ المفروض مو ويا الاسماء بصراحه، الشوط جروب مبتدئ ميدن. تقدير مدرب، انا عن نفسي مبتدئ اطلعه يعني من الحسابات الاربعه الاوائل. ما كنا حاسبين انه من ركضه
في الوزن فما يصير نسحبه الا بعذر طبي يعني. اضطرينا ان احنا نشارك فيه بعد. بس اصلا ليش دخلت اسمه؟ شلون؟ ليش دخلت اسمه في هاي الشوط؟ ما فهمت. احنا دخلنا دبل انتري يعني كنت مفكر يعني في فكره مبدئيه. انا قلت يمكن ان الخيل تكون مثلا حصان العاديات ورفاع وندر كنا يمكن يروحون السيريس الشوط ال 200. اوكي. فتصير الخيل قليله. وصج الخيل صارت قليله خصوصا بعد ما انسحب باور ترين، بس بعد خلونا نشوف. They're off. 1,000 meters in front of them. Bubtala's getting plenty of encouragement to step forward. Meanwhile, Rifar Wonder. مبتدأ موقعي يخليني نستبعده فوق ما هو مستبعد من الأساس، واللي أبي أقوله الحين اليوم فيرست اديشن ممكن يدخل معاه رفاع وندر ولا لا؟ Both of them was without whip, without Bosch. So today, the class first edition. عقبه رفاع وندر. المعطيات تعطي له فيرست اديشن لأنه حصان جروب 2 جروب 3 أفضل من رفاع وندر ككلاس، ولكن اليوم سباق راح يكون جد فيه منافسة قوية. بس السؤال اللي كان محير رفاع وندر ليش آخر سباق كان سكراج، فالجميع يتكلم عن هالموضوع. أبسس في الحافة صاعدة بس ما بغينا نركضه، فالحصان كان not in a good shape. إن شاء الله اليوم أموره طيبة. أموره طيبة إن شاء الله. Inside that one, Cody Time and Bubtala's getting outpaced, so they link onto the main track and head down towards the final fight. تعرف الخيل اللي تفوز نفس فوزات رفاع وندر نحتاج نشوفها مرة ثانية، صح؟ لأن أغلب خلينا نقول الخيل اللي فازت نفس الفوز اللي فازه رفاع وندر بعدها في السباق الثاني تراجعت او اكتشفنا ان فوزها كان صدفه. اقول لك يعني اكيد تطور الحصان يعني. انت لا تنسين 3 ابن عربي رفاع وندر وفي واحد مع شيخ سلطان مبادل كلهم عطونا نفس بعدين وين؟ مع السلامه. بس رفاع وندر اليوم التست الحقيقي حصان بحصان مع first edition. The far side, it is Rifar Wonder, first edition, who travels well. Sells just behind them, the blue. شيخ خالد شو يقول يقدر على first edition ولا ما يقدر؟ شيخ خالد يقول الحصان زين. شيخ خالد يعرف الحصان زين ما زين و we have the confidence إن شاء الله he's gonna perform. إذا لو ما كان عندنا confidence كان ما دخلنا الشوط. على الورق first edition أفضل من رفاع وندر. لازم ما ينتظر وايد لأن أكيد first edition هو اللي بيطلع. بالضبط first edition من الستارتنج جيت لما يطلع he has a very strong jump and he just goes pulls. We have to fight. It's going to be a good fight. You have to fight a lot. Oh, I'm sure. First edition in front by a good couple of lengths to Rifar Wonder, Sell London Look and Cody Time, and into the last 100. It's first edition. It's been Charlie Bishop's day today. This is a treble. First edition shows lightning speed, travelled well, wins well. First edition beats Rifar Wonder, London Look. He is another class from another class. يعني ما أظن في الشوط كان فيه أحد من مستواه. هو صدق قبل الشوط مفروض ما نشوف غيره، بس بعد قلنا يمكن رفاع وندر. Rifar Wonder didn't run a bad race today. Obviously first edition is a very high rated horse compared to Rifar Wonder, but I'm sure throughout the season Rifar Wonder he's stepping up in grade. Well, his point of view is يعني إن الحصان is not at his best لأن أسبوعين الحصان didn't train hard. بس كان يروح swimming. because of the hoof problem. فهو حس في الحصان at the third mark إنه he started tiring a little bit. السيزون الحين موجود. بس فرق بين الاثنين. ما أعرف كم طول بالضبط بس فرق. يعني ما نافسه، ما حطه في challenge. صح؟ لا first edition is a very good horse. يعني أنا أقول first edition الحين لازم أشوفه ويا بافر زون بس. ممكن العام في قاعده هني كلها يتداولونها يقولونها وقالها ابو عبد الله بعد فوزيه. وجه لك تحيه ابو عبد الله. يقول اشواط سبرنت ما تدري من هو بيغلب. قال له ما قال صح. هذا الحين اذا في سبرنت 1000 متر مو بعد 1000 الحين بعد على اليوم ركلات اليوم حتى 1200 بس اذا دشه بس يقول لهم
يتصارعون على الثاني. العالم كله هني اليوم في نادي راشد الفروسية وسباق الخيل تقول لك هالحصان فيرست اديشن ما حد يقدر يتغلب عليه. بس أنا أقول إذا جت الريسات الحقيقية كل حصان وفارس ومدرب بياخذ على روح. ننتظر هاي الشيء بس، ما في شيء غير بفر زون قدام فيرست اديشن. لو سابق مع هذا الجياد وغير هذا الجياد لو 10 مرات صعب أحد يتغلب عليه فيهم. اللي يمكن يواجهه ويواجه قدامه صعوبة بفر زون. واللي غلب مع العجمي قبل شوي اشواط السبرنت اللي راحوا 1000 متر انا اتكلم 1200. زين انت بتخلي الحصان لمتى 1000 متر ما حصل، بتخليه ركضته اليوم بتخليه لعقب شهر 1000 متر واحده ثانيه تركضه، لازم بتجربه. يعني الحين 1000 متر قاعد يمشي على الخيل مرتاح، يغلبهم 4 5 6 طول ما عنده مشكله، فلازم بيجربه بيودي 1200 مستقيم. فيرست اديشن الحصان الرقم الصعب في الاسبرنت، والباقي الله يحفظهم، خلهم يحاولون حق الثاني حق شيء، الله يعينهم. Now, if we can compare between first edition and Buffer Zone, can we, or we have to wait and see? I can only compare if I ride first edition. I know Buffer Zone is a top class horse, so we'll see. أنا أشوف إن إيكو سيستم والفجر المقبل. وطبعا الاثنين مرشحين، بس بعد معاهم نايس لير مرشح ثالث، وهو صدق أول مرة يشارك بس بعد تصنيفه الأعلى ب96. تصنيفه أعلى، بس هدى أنا الحصان الحين أول مرة يركض عندي في البحرين، وتعرفين وايد خيل. أنت كنت تبي حق أشواط السيريس؟ إيه، وأنا معطيه هاي الريس يعني قبل ما رن بس تشوف. إيه، يرتاح أسبوع يروح حق السيريس إن شاء الله. إن شاء الله يعني يكون مستواه قد السيريس يعني. اوكي. بس اللي يعيب الحصان يمكن، او مو اللي يعيب الحصان، ان الشيء القاصر في الحصان انه اول ركضه في المضمار البحريني. في خيل وايد ما تأدي من اول ركضه، في خيل وايد تأدي. اذا تأقلم الظروف صارت لصالحه، حصان خطير في الشوط يعني. اتوقع انه راح يكون بين الاول والثاني. والله المفروض حصان كان عنده يعني مستوى في دبي. لا يقول لك علي جون اليوم بس يبي تشوفه. بعد إذا قال علي جانب بتشوفه بعد ما نقدر نقول لا تنزين تكون بعد هاي وتا بزنس. بعد زين الحصان ما نسيت وتا بزنس ولكن ما أعرف. لكن على قولة يوسف بعينين ما طاعين خيل فقارة. بس هل يعيد هذا المستوى اللي كان قدمه آخر سباق؟ هنا السؤال راح يبقى نشوفه اليوم إذا هو هل فعلا الحصان متطور لو كان الخيل متراجعه اللي كانت وياه في ذاك الشوط. بيكون من المرشحين اليوم، لكن انا اتوقع الشوط بيكون اكثر بين ايكو سيستم والفجر مقبل. That's it, and they're racing. Running over 1400 meters and away smartly as goals. نبي نشوف ايكو سيستم اليوم. انا بعد ابغى اشوفه. نبي نشوفه لانه يعني عقب فوزه الاخير ايكو سيستم من مجموعه خيلك اللي روانا انه هو اللي يعني مستواه حاليا ممتاز. طبعا جاي من انتصار في اخر مشاركه له، اول سباق يمكن كان متراجع بشكل ملحوظ، لكن اتوقع ما كان جاهز، وثاني سباق أدى سباق ممتاز. أتوقع اليوم هو المرشح الأبرز مع الفجر مقبل. الفجر مقبل اللي قدر يكون رابع في شوط التيرف سيريس، المفروض اليوم نحطه مرشح أول. كيفك ما أدري أنت إيش تقولين؟ أقول إيه؟ إن شاء الله. خصوصاً بعد اليوم على المضمار اللي هو يناسبه ويحبه. حصان ما يختلف عليه اثنين، حصان ما شاء الله أغلب ركضاته في الميزان. اليوم مع الجوك اللي يحبه عبد الله فيصل، صد شايل 60 كيلو، بس ان الحصان في اشواط الهانديكاب حصان طيب. لا حصان ما عنده اي مشكله، جاهز. باقي تعرفين عدد من الخيل يعني ما تدري بوابته هو 12، ما تدرين شو يصير ظروف الشوط، يصير سكه، يصير دعمه، يصير ما تدرين يعني. لكن الحصان الحمد لله بس اموره يوم طيبه. 1400 مو متوقع ان الكل يكون مع بعض؟ ما اتوقع لا، يعني بتصير فيه شويه. اوكي. يعني بتصير يعني في خاصه بوابته قلت لك برا، يعني بوابته 12، يعني ما تدرين شو يصير ظروف السباق،
فان شاء الله اذا صارت لصالح السباق. لو بخيرك بين ايكو سيستم والفجر مقبل بتختار من؟ حد شنو يعني اختار؟ يفوز. اشوف انا اتمنى حصان يفوز، بس فجر المقبل حصان زين. يعني انا عندي فجر المقبل حصان زين. بتختار الفجر المقبل على حساب ايكو سيستم. اثنينهم اللي بيفيدهم ان عندهم فينش، هاي اللي بيفيدهم اثنينهم، بغض النظر اي واحد فيهم، بس اثنينهم عندهم فما فينش. تعرف تقول من بينهم. صعبه هذاك ايكو سيستم بعد كلاس، يعني مو حصان كلتشر. And then the red cap of Chim Gann to the inside Nace Slayer with Ala Bra running about 5 wide going into the turn. يعني تقدر تفوز على ايكو سيستم بروح. اي اقدر افوز، يلا روحي. Fajir Mukbil and then the white cap of Tamerlane and the one detached not going with them at the moment is Alta. معقولة عبد الله فيصل واثق؟ يعني ما نحط أي اعتبار الفوز إيكو سيستم الأخير؟ فايز 085 looking very nice horse. بس في فرق بين تفوز في شوط نفس الشوط اللي فاز فيه إيكو سيستم بين صح. لأن رابع انا عندي حصان في شوط يفوز. انا سيريس. عندي حصان يفوز كلاس 4 ولا يروح له مثلا في الاستدي رابع، اكيد عندي رابع في الاستدي افضل، يعني different class. Jacket against the running rail, Baronial Pride trying to get on terms, running inside the final 400, the strong travelling Breath of Air is coming to the party now to put into Gold Spinner, over on the far running rail, Nace Slayer, down the centre of the court, here comes Al-Fashir Mukbil with a big run, and trying to get competitive as well, here's Tamerlane inside the final 200, it's Breath of Air looking for the line, and leads the line by 2 lengths to Tamerlane, who's rushing home, here comes Tamerlane, and Tamerlane has got there. Tamerlane beats Breath of Air, and Baronial. شفت مساعة قلنا من يقدر على فوزينوس، الحين نقول من يقدر على الشيخ سلطان. صعبة. ما حد كان بيتوقع ان تيمور بيسوي كذي. بس طالع طول اليوم شيخ سلطان ما فاز بشيء، ما يطلع من ما يصير يطلع كذي خلي. طبعا تمرلين ما كان متوقع، بس المحمديه دائما في الاشواط الكبيره والاشواط دائما يعني يفاجئون الجمهور. والله ركض زين، ما ادري شلون هالمره قاعد اخير، كل راحوا فاست سرعه، والله ما توقعته يفوز تبي الصراحه. ما حد توقع يفوز. لا ما حد. من كان المرشح؟ ايكو سيستم. ايه. وتامرلين فعلا مو مستواهم مفروض. لا فصدق الله عليه. مستوى بعد شوي توب ويت، بس ما توقعت بصراحه 1004 راوند ذا بين تقعد اخير وتي، يمكن راحوا وايد سرعه. ليش الخيل بيستفيدون، اللي عندهم فينش بيستفيدون. شوفي تيمور جاي والفجر مقبل جاي، كلهم اللي عندهم فينش، فالخيل لفيس واحد ما اخذ من هالشوط. هاي اللي صار. والله الحمد لله اعتقد هاي المستوى الخيل اللي سابقوا معاه اليوم هذا مستواه يعني كان، وتوفقنا عن توفيق يعني الحمد لله يعني. وهو اللي نفعه يعني انه قاعد ارتاح، يعني قاعد ورا الخيل، وطبعا الجوكي غني عن تعريف. اللي سواه وياه رائع. اي الحمد لله زين. ما نقول مفاجأة، حصان عنده مستوى، بس نقول كفو على المدرب حسين الديلمي. صراحة كنت متفاجئ، بس لأنه قلب ماله كان زين وصحته زينة، كان أحسن من قبل، وهو عادة بعد يحتاج وقت، واليوم الله وفقنا. يعني بريث اوف اير في لحظة قلنا بفوز، كان على حافة الفوز، ناخذ من عنده الفوز على آخر الأمتار، شيء ينحسب. شعارين السنة متطورين جدا، شعار المحمدية والعاديات خطيرين في كذا سباق. واللي اليوم بعد كان خطير بارنويل برايد، لأنه قدر يثالث. حصان أول مشاركة اليوم في المركز الثالث، فيبشر بالخير. يعني المضمر جليل الملاح أكيد الحين عنده تخطيط حق أشواط ثانية، لأن الحصان أعطاه إشارة أنا عندي مستوى وأقدر أنافس بالأشواط القادمة. صج الفجر المقبل يا رابع، بس بعد توقعنا منه أكثر. يمكن أنا أقول مو سوء قيادة، بس يمكن عدم توفيق. أول ما طعم البوكسات يعني تأخر شوي ودشت عليه الخيل، فصار من اللي هو صار من الخيل لورا، والفجر يعني عادة مو كذي مشيته، وفي 1004 يعني ما تحملنا يصير فيك غلط، لأن أشواطنا كلها سريعة. لو عبد الله كان في نص الخيل كان هو اللي الفوز. المفترض كان يقدم سباق أفضل،
فجر مقبل بصراحه مركز رابع، انا اعتباري مع هذا الجيار خساره، لانه هو محقق مركز رابع في الترف سيريس مع اسماء افضل من هذه الاسماء. اليوم مفروض فجر مقبل مكانه مو بالرابع ولا الثالث، اليوم لو كان بيخسر مفروض ثاني فجر مقبل. قلت لك البوابه مشكله، البوابه طلع برا الكسره كلها طلع، يعني هاي لو تحسبينها يعني انت لو تين كذي غير اذا تين كذي. قلت لك البوابه وايد كنت متخوف من البوابه، يعني انت عيدي الشريط وشوفي في وين كان، شلون طلع برا، شلون جاي. حدنا البوابه. خلينا نقول البوابه عذر للفجر مقبل. ايكو سيستم شنو عذره؟ ايكو سيستم حصان غالب خيل عاديه، حصان ريتنج، يعني ما ركض خيل نفس هذه الخيل. ما ظن هذه السبب اكيد كنا نبي نعرف عن خساره ايكو سيستم، بس محمد مشى. الحين حيدر عنده مهمات اخرى لازم يكون مركز 100%. اسطبلكم، اسطبل الشيخ عبد الله ان شاء الله، ها؟ يعني لازم فل تركيز. تفاجأت وايد لما سمعت This is my last race. Oh my god. Last race, last chance. جيمس بيتقاعد. صعب الموضوع صح؟ Was it your decision? Was a combined decision. Combined decision? What to do with that? Don't get worried. This is the way it goes. This is the way it goes. How it goes? Be careful. You have to win too many, otherwise you're not good. What? You have to win too many races. If you don't win too many races. Yeah, but now how long you're here, James? That doesn't matter. Huh? It doesn't matter. It doesn't matter? No, not to me, no. It doesn't matter to you? Yes, to me, yes. There's nothing I can do, no. What are you going to do now? I don't know. Ride a camel in the desert. يقول I'm not finished yet. يقول بيركب الجمال في الصحراء. Ride a camel in the desert. No, just let me ask you something. Don't ask me too many questions. ما بسأل، يمكن مو مهم، بس بنفتقد جيمس أكيد. شلون تقدر توفق بين المهمتين؟ أنا مو موافقة الصراحة. أحس تو ماتش، يعني ما يصير يركز في مكانين. عندنا ولا محل مؤقت ويانا امر الشيخ، يعني فريق واحد يعني ما في مشكله. بنحاول I try my best. تحاول تضبط الوضع. نحاول ان شاء الله. بتبتدي الحين انت من صفر. ايه لازم من صفر علشان تعرف الخيول وتعرف المانجمنت، فود، كل شيء. الناس اللي راحوا وبيبت غيرهم. لا بيصير. بس يعني على الاقل اوريدي تعرفهم، يعني ان شاء الله نسوي المانجمنت ان شاء الله بيصير خير ان شاء الله. عندك الاخبار اول باول. الأخبار مو مهمة، أسبابها هي الأهم. قلت لكم في البداية من شنو نستغرب، والواقع إنه لازم ما نستغرب من شيء. في النهاية لازم نتوقع كل شيء، الأسوأ أو الأحسن. باختصار كل شيء. فالنهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخيل.